على بالكم جبت لكم هذه الكذبة هذه، على بالك مسيلمة ومازال ما لحقهاش. على بالك لو كان يحيى مسيلمة ويعاود يرجع، صدقوني ما يقدر يقول لك انا والله غنرفع الراية البيضاء، ما نقدر لهمش هذو العباد هذو. اسمعوا واش السيد شرا يحكي، اسمعوا بدون خجالة، يكذب رايحة. موريتانيا اخر مباراه محرز توجه عند الناخب الوطني، قال له كوتش، قال له شوف باللي انتقادات كبيره راهي عليا وعليك، قال له جو سوي بري نريح في البون. هيا هنيتني كي تقعد بديل. محرز قال جمال تؤكد بالماضي، بأنه محرز هو الذي طلب من جمال قال بالماضي له يعني قال له كوتش راني نشوف باللي انتقادات خلاص يعني فاقت كل يعني ليس بالماضي هو التوقعات. الذي أحال محرز إلى الاحتياط. حسب ما بلغنا من معلومات من مصادر موثوقه، محرز طلب يعني من الناخب الوطني، قال له إلا راك تشوف يعني نقصوا من حده الانتقادات وانا جاهز باش نبقى في دكه البدلاء. يعني لو لم يطلب محرز من جمال بالماضي لكان لاعب اساسيا في المباراه الاخيره. لا ادري محمد، ما على باليش، لكن في نهايه المطاف الناخب الوطني اجرى 5 تغييرات. صبيحه المباراه كانوا عندنا تغييرات في 5 في قناه الهداف، في كل مداخلات، وانا شاهد على ذلك عنان، في كل مداخلات تواصلت معنا وقلت نعم. باننا لن نكشف قلت لكم التشكيله، ما نكشفوش على المعلومه، قلت بانه فيه تغييرات صحفي ولا لا لا صح لكن خدمه للمنتخب الوطني كل امور الشخصيه تسقط. احنا رانا في خدمه المنتخب، صح هذا ما كان صح. للناس اللي راهي تحب تغلط في الناس وتقول لهم صحافه العار وصحافه ما بيش وشنو، احنا في خدمه المنتخب الوطني دائما وابدا. اذا مثل ما استمعت في اللقاء الثالث، محرز هو الذي طلب البقاء في الاحتياط. قلت لك محمد، تكلمنا المره اللي فاتت. نعم قلت لك محرز راح يكون احتياط. تكلمتوا قلتوا لي مستحيل يكون احتياط محرز. قلت لك من طالب من محرز. على بالكم الحاجة اللي تعجبني فيهم انهم يكذبوا رايحين، يعني شغل بدون حتى يعني خجل. واحد يكذب رايح قاعد يبيع في الكلام ويكذب نورمال، انا والله غير نحشم بها. كيف انت يا محرز يطلب من بالماضي يقول له ارجوك خليني في البنك اليوم ما نلعبش، باش الجماعه ما تهضرش وباش المعبد يسكت وباش كذا. هذاك اللي كنت تحلم بها في الاحلام ما تشوفهاش في الاحلام وترقد وتنوض ما تشوفهاش. حتى ولو يكون رابح ماجر هذاك ضعيف شخصيه هذاك والله واحد اخر، والله مهما يكون مستحيل يخدم خدمه كيما هذه، يخدمها لك طيب الماضي. منكم يا معبد امون، والله اللي سماكم معبد امون والله لا خلى، بصح انا نخليكم للشعب هو اللي يرد عليكم يعلق عليكم، خليكم للجمهور هو اللي يعطيكم حقكم. ليسونسيال اشتركوا في القناه خوتي ربي يحفظكم، وما تنسوا النجاح من الفيديو.